بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: وأرسلنا الرياح لواقح، أي حوامل، لأنها تحمل الماء إلى السحاب، وهو جمع لاقحة، يقال ناقة لاقحة إذا حملت الولد. قال ابن مسعود: يرسل الله الريح فتحمل الماء فيمر به السحاب فيدر كما تدر اللقحة ثم تمطر. وقال أبو عبيدة: أراد باللواقح الملاقح واحدتها ملقحة، لأنها تلقح الأشجار. قال عبيد بن عمير: يبعث الله الريح المبشرة فتقم الأرض قما، ثم يبعث الله المثيرة فتثير السحاب، ثم يبعث الله المؤلفة السحاب بعضه إلى بعض فتجعله ركاما، ثم يبعث الله اللواقح فتلقح الشجر. وقال أبو بكر بن عياش: لا تقطر قطرة من السحاب إلا بعد أن تعمل الرياح الأربع. لعل فتلقح المطر. شجر هنا ما هم. يعني الواقع هنا كلها بشأن المطر، ثم يبعث اللواقع فتلقح المطر. نعم، وهذا يوافق قول ابن عباس وابن مسعود: يرسل الله الريح فتحمل الماء فيمر به السحاب فيدر كما تدر اللقحة ثم تمطر. الشجر لا شك أنها تتلقح بالرياح، لكن ليس هذا سياق فيها. نعم. فالصبا تهيجه، والشمال تجمعه، والجنوب تذره، والدبور تفرقه. وفي الخبر أن اللقح رياح الجنوب. وفي بعض الآثار: ما هبت ريح الجنوب إلا وبعث عينا غدقة. وأما الريح العقيم فإنها تأتي بالعذاب ولا تلقح. أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الخطيب، أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال، حدثنا أبو العباس الأصم، أخبرنا الربيع، أخبرنا الشافعي، وأخبرنا من لا أتهم بحديثه. حدثنا العلاء بن راشد عن عكرمة عن ابن عباس قال: ما هبت ريح قط إلا جثى النبي صلى الله عليه وسلم على ركبتيه وقال: اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا، اللهم اجعلها رياحا ولا تجعلها ريحا. قال ابن عباس: في كتاب الله عز وجل: إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا، إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. وقال: وأرسلنا الرياح لواقح. وقال: أن يرسل الرياح مبشرات. قوله عز وجل: فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه، أي جعلنا المطر لكم سقيا. يقال: أسقى فلان فلانا إذا جعل له سقيا، وسقاه إذا أعطاه ما يشرب. وتقول العرب: سقيت الرجل ماء ولبنا إذا كان لسقيه، فإذا جعلوا له الماء ماء لشرب أرضه ودوابه تقول: أسقيته. وما أنتم له بخازنين، يعني المطر، في خزائننا لا في خزائنكم. وقال سفيان: بمانعين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون، بأن نميت جميع الخلائق فلا يبقى حي سوانا. والوارث من صفات الله عز وجل، قيل الباقي بعد فناء الخلق، وقيل معناه إن مصير الخلق إليه. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. قال ابن عباس: أراد بالمستقدمين الأموات وبالمستأخرين الأحياء. وقال الشعبي: الأولين والآخرين. وقال عكرمة: المستقدمون من خلق الله، والمستأخرون من لم يخلق الله. قال مجاهد: المستقدمون القرون الأولى، والمستأخرون أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وقال الحسن: المستقدمون في الطاعة والخير، والمستأخرون المبطئون عنها. وقيل: المستقدمون في الصفوف في الصلاة والمستأخرون فيها. وذلك أن النساء كن يخرجن إلى صلاة الجماعة فيقفن خلف الرجال، فربما كان من الرجال من في قلبه ريبة فيتأخر إلى آخر صفوف الرجال، ومن النساء من كانت في قلبها ريبة فتتقدم إلى أول صفوف النساء لتقرب من الرجال، فنزلت هذه الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها، وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها. وقال الأوزاعي: أراد المصلين في أول الوقت والمؤخرين إلى آخره. وقال مقاتل: أراد بالمستقدمين والمستأخرين في صف القتال. وقال ابن عيينة: أراد من
يسلم ومن لا يسلم. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم على ما علم منهم. وقيل يميت الكل ثم يحشرهم الأولين والآخرين. أخبرنا أبو صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن. أخبرنا أبو سعيد الصيرفي حدثنا أبو العباس الأصم حدثنا أحمد بن عبد الجبار حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات على شيء بعثه الله عليه. قوله تعالى: ولقد خلقنا الإنسان، يعني آدم عليه السلام، سمي إنسانا لظهوره وإدراك البصر إياه، وقيل من النسيان لأنه عهد إليه فنسي. من صلصال، وهو الطين اليابس الذي إذا نقرته سمعت له صلصلة أي صوتا. قال ابن عباس: هو الطين الحر الذي نضب عنه الماء الذي نضب عنه الماء فتشقق فإذا حرك تقعقع. وقال مجاهد: هو الطين المنتن، واختاره الكسائي. وقال: هو من صلى اللحم وأصل إذا أنتن، هو من صلى اللحم وأصل إذا أنتن. من حمأ، والحمأ الطين الأسود مسنون أي متغير. قال مجاهد وقتاده: هو المنتن المتغير. وقال أبو عبيدة: هو المصبوب، تقول العرب سننت الماء أي صببته. قال ابن عباس: هو التراب المبتل المنتن، جعل صلصالا كالفخار. وفي بعض الآثار: إن الله عز وجل خمر طينة آدم وتركه حتى صار متغيرا أسود ثم خلق منه آدم عليه السلام. والجان خلقناه من قبل. قال ابن عباس: هو أبو الجن، كما أن آدم أبو البشر. وقال قتادة: هو إبليس، خلق قبل آدم. ويقال الجان أبو الجن، وإبليس أبو الشياطين. وفي الجن مسلمون وكافرون ويحيون ويموتون، وأما الشياطين فليس منهم مسلمون ويموتون إذا مات إبليس. وذكر وهب: إن من الجن من يولد لهم ويأكلون ويشربون بمنزلة الآدميين، ومن الجن من هم بمنزلة الريح لا يأكلون ولا يشربون ولا يتوالدون. من نار السموم، والسموم ريح حارة تدخل مسام الإنسان فتقتله. ويقال السموم بالنهار والحرور بالليل. وعن الكلبي عن أبي صالح: السموم نار لا دخان لها، والصواعق تكون منها، وهي نار بين السماء وبين الحجاب، فإذا أحدث الله أمرا خرقت الحجاب فهوت إلى ما أمرت فالهدة التي تسمعون في خرق ذلك الحجاب. وقيل نار السموم لهب النار، وقيل من نار السموم أي من نار جهنم. وعن الضحاك عن ابن عباس قال: كان إبليس من حي من الملائكة يقال لهم الجن، خلقوا من نار السموم. وخلقت الجن الذين ذكروا في القرآن من مارج من نار، فأما الملائكة فإنهم خلقوا من النور. قوله تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا، أي سأخلق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، فإذا سويته وعدلت صورته وأتممت خلقه ونفخت فيه من روحي فصار بشرا حيا. والروح جسم لطيف يحيا به الإنسان، وأضافه إلى نفسه تشريفا. فقعوا له ساجدين سجود تحية لا سجود عبادة. فسجد الملائكة الذين أمروا بالسجود كلهم أجمعون. فإن قيل لما قال كلهم أجمعون وقد حصل المقصود بقوله فسجد الملائكة، قلنا: زعم الخليل وسيبويه أنه ذكر ذلك تأكيدا. وذكر المبرد أن قوله فسجد الملائكة كان من المحتمل أنه سجد بعضهم فذكر كلهم ليزول هذا الإشكال، ثم كان يحتمل أنهم سجدوا في أوقات مختلفة فزال ذلك الإشكال بقوله أجمعون. وروى عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه إن الله عز وجل قال لجماعة من الملائكة اسجدوا لآدم فلم يفعلوا، فأرسل الله عليهم نارا فأحرقتهم، ثم قال لجماعة أخرى اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. إلى هنا ما حط بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
كما ذكر الله عز وجل في آيات سابقة من ذكر خلقه البديع وصنعه العجيب في هذا الكون ورزقه للعباد ليعيشوا ويحيوا على هذه الأرض التي الله عز وجل خلقهم لحكمة عظيمة، وأشار إليها بقوله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. سيأتي ذكر خلق الجن والإنس في آيات ستأتي بهذه السورة. فالله عز وجل خلقهم لعبادته وهيأ لهم من وسائل العيش والحياة على هذه الأرض ما أشار الله إليه في هذه الآيات كما في الآيات السابقة، وهذه الآيات التي قرأناها في الآيات السابقة: والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش تعيشون عليها وما لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. كل هذا من عند الله عز وجل، وكل هذا لحكمة عظيمة، وهو أن يقوم العباد بعبادة الواحد سبحانه لا يعبدون معه غيره، وأن يطيعوا ويستجيبوا لرسله الذين أرسلهم الله عز وجل إلى الخلق ليدلوهم إلى الطريق كما أخبر الله عز وجل في آيات مما مضى من الآيات التي مرت معنا. فالرسل عليهم الصلاة والسلام أرسلهم الله عز وجل لهداية الخلق ودلالتهم على الطريق وإخراج الناس من الظلمات إلى النور. فالله عز وجل أنعم بنعم دينية ودنيوية، وهذه التي يذكرها الله عز وجل النعم الدينية الدنيوية التي بسبب نعم الله عز وجل على الناس يعيش فيها في الحياة الدنيا، ولو لم تكن هذه النعم لما استطاع أن يعيش الإنسان طرفة عين. والأعظم كما سبق معنا النعم الدينية والتي مرت معنا في سورة إبراهيم عليه السلام بقول الله عز وجل: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. فالله عز وجل يذكر هنا النعمة الدينية، وذكرها الله عز وجل في آيات كثيرة من كتابه النعمة الدينية: صراط الذين أنعمت عليهم. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما. ومثلها من الآيات التي في نعم الله الدينية. وهنا لما ذكر الله عز وجل خلق الأرض وخلق السماوات بين أمرا عجيبا وعظيما وآية من آيات الله، وهو هذا المطر الذي ينزل من السماء الذي جعل الله عز وجل فيه مادة حياة الناس، بل مادة حياة الأحياء كلهم. فإن الله عز وجل قال: وجعلنا من الماء كل شيء حي. فالأحياء لا بد لهم من هذا الماء الذي يحيون به. فقال الله عز وجل في هذه الآية: وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. فالله عز وجل يرسل الرياح، وهذه الرياح شأنها عجيب وعظيم، فهي رياح متنوعة مختلفة كما ذكر المفسرون، ليست ريحا واحدة بل هي رياح مختلفة الله عز وجل يبعثها وينشرها ويهيئها. ومن هذه الأنواع الرياح اللواقح التي الله عز وجل يرسلها إلى السماء، يرسلها إلى السحاب فتلقحه. فإذا تلقح السحاب بهذه الرياح
نزل المطر، هكذا سنة الله وهكذا خلق الله، وهي آية من آيات الله عز وجل. وقد أشار الله عز وجل إلى الرياح وأنه آية، وأن الريح آية من آيات الله عز وجل. والمتدبر المؤمن الذي يتدبر في هذه الريح يجد فيها عجبا، فإنها أنواع وأشكال وأحوال كثيرة. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح. تصريف يصرفها ربنا جل وعلا، فيصرف الرياح تصريفا عجيبا دقيقا. ومن تصريفه سبحانه أن يصرف هذه الرياح اللواقح، فمنها الرياح اللواقح ومنها المبشرات ومنها أنواع كثيرة ذكرها الله عز وجل في كتابه. وقال جل وعلا ومنها المثيرة التي تثير السحاب وتجمعه. قال الله عز وجل وهو الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. يعني هذه الرياح المثيرة تثير السحب وتجمعها. من الذي يجري هذه السحب إلا الرياح؟ سبحان الله، سبحان الله وبحمده على هذا الخلق العجيب وعلى هذا التدبير الدقيق. فهي آيات نغفل عنها كثيرا. وقال جل وعلا وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت. يعني الرياح تأتي مبشرة، فإذا جاءت وساقها ربنا جل وعلا بهذه البشرى بين يدي رحمته وهو المطر الذي ينزله الله عز وجل، فإنها تقل السحاب هذا الثقيل. أي ثقل في السحاب؟ ثقل عظيم، أطنان من المياه. من الذي يرفعها إلا الله سبحانه. فالله عز وجل يسخرها، السحاب المسخر والسحاب المسخر بين السماء والأرض، وأيضا يجريه ويزجيه سبحانه ويسوقه سوقا كما أخبر الله عز وجل في هذه الآية حتى إذا قلت سحابا ثقالا. يقول الله عز وجل أنها ثقيلة. تتصور كم ينزل الماء من المطر لو في مثلا في هذه البقعة وهذه القطعة وفي هذه المدينة، كم قدر الماء الذي ينزل؟ إذا رأيت صهريج الماء الذي فيه 18,000 لتر فقط يتحرك وتئن الأرض أنينا وتئد الأرض من تحته، علمت ثقل الماء، وأن الله عز وجل أجرى برحمته هذا الماء في السحاب وهو ثقال كما أخبر الله عز وجل، وساقه بهذه الرياح كما أخبر الله عز وجل. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت. فيسوقه ربنا تبارك وتعالى إلى البلد الميت الذي يحتاجه، وهو العليم بحاجة خلقه الحكيم فيما يقضي ويدبر سبحانه. فلذلك هذا المطر هو الذي يسوقه وهو الذي ينزله سبحانه. سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى. وقال جل وعلا ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. فهذه الرياح الله عز وجل جعل منها المبشرات هذه، وأيضا جعلها تسوق الفلك في البحار وتجريها. فهذه الفلك الجارية في البحار إنما تجري في الهواء
من أجل الهواء. حتى الآن الذي تدفع بالمكائن فإن لابد من الهواء فيها، لأن لولا الله ثم الهواء ما استطاعت التجري، فلا بد من الهواء في كل هذا، ولا بد من الريح في كل هذا. فهذه كلها في شأن الرياح التي الله عز وجل خلقها، وأشار إلى نوع منها في هذه الآية، وهو اللواقح، الرياح اللواقح. وقد ذكر ابن مسعود رضي الله عنهما أن الرياح قال رضي الله عنه أن ابن عباس رضي الله عنه قال: الرياح لواقح للشجر وللدواب وللسحاب، أنها لواقح للشجر والسحاب. فمن حكمة الله من خلق الرياح أن يجعلها تلقح السحاب كما في هذه الآية. ومن أيضا الحكم من خلق هذه الرياح اللواقح أنها تلقح الشجر، فتأتي بالريح فتهب على الزهور التي فيها الذكورية، وتأتي بها إلى الزهور التي فيها الأنوثية، فتتلقح منها الثمار، ويحصل فيها بذلك أن تثمر ثمرا يانعا حسنا. وهذه في الأشجار، في أغلب الأشجار إلا النخل، فإن النخل يحتاج إلى التأبير، وهو التلقيح اليدوي من الإنسان. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة وجدهم يؤبرون النخل، يعني يلقحونه، فقال: لا عليكم لو لم تفعلوا. فتركوا التلقيح فصار التمر شيصا، يعني لم يخرج حسنا. وهذا معلوم أن النخل إذا لم يؤبر ولم يلقح يشيص، يعني يطلع في الجمع الواحد عدة تمرات ويصير مجوفة فارغة ليس فيها طعم. هذا بسبب عدم التأبير. فجعل الله عز وجل في النخل أنه يحتاج إلى أن يؤبر بفعل الناس. أما الأشجار فمن الرياح التي تلقحها، ومن الحشرات كما قال بعض، لأن الحشرات التي تذهب وتتغذى بها يكون سببا في تلقيحها، فلله الحكمة في ذلك سبحانه. فالله عز وجل قال: وأرسلنا الرياح لواقح. قال ابن عباس: الرياح اللواقح للشجر والسحاب، وهو قول الحسن وقتادة والضحاك. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: يبعث الله الرياح لتلقيح السحاب، فتحمل الماء وتمجه في السحاب، ثم إنها تعصر السحاب وتدره كما تدر اللقحة. انظر كيف تفسير الصحابة رضي الله عنهم. هذا الذي نأخذه من التفسير، أقوال الصحابة رضي الله عنهم. فهنا فسروا ابن عباس وابن مسعود رضي الله عنهما أن الرياح اللواقح على هذه الهيئة وهذه الحالة، فهي تلقح السحاب وتدره وينزل منه المطر. وقد قال الله عز وجل: وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. فقيل أن المعصرات هنا نوع من الرياح التي تلقح وتعصر السحاب حتى ينزل المطر منه وإلى الأرض، ينزل المطر إلى الأرض. وقد قال في أن المعصرات هي الرياح التي تعصر السحاب، قاله مجاهد وعكرمة وقتادة، وأيضا روي عن ابن عباس رضي الله عنهما. فهذه الرياح لواقح الله عز وجل يبعثها إلى السماء، إلى السحاب، فتلقحها. ولذلك نجد أن السحاب ينتشر ويمضي، فيمكن أن يمطر ويمكن أن لا يمطر، سبحان الله، لحكمة بالغة من حكمة ربنا عز وجل.
فإذا أراد الله عز وجل أن يمطر ساق له هذه الرياح التي تلقحه فأمطر، وإذا أراد أن يسوقه ويصرفه عن هذه البلدة إلى بلدة أخرى صرفه بلا مطر، كما قال الله عز وجل: ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. قال ابن عباس رضي الله عنهما: ليس عام بأمطر من عام، يعني ليس عام بأكثر مطر من عام، لكن الله عز وجل يصرفه، فهو الحكيم في تصريفه وخلقه سبحانه، فيبعث المطر من بلد إلى بلد تصريف، كما قال الله عز وجل في تصريف الرياح وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. فهذه آيات عظيمة من آيات الله عز وجل ينبغي أن نتدبرها ونتأملها. فقال الله عز وجل: وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه. هذا الماء إذا نزل فإنه إيش؟ يسقى، نسقي منه، نشرب منه. هذا الماء الذي نشربه، أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. فالله عز وجل يشير إلى أن هذا الماء الذي نشربه يجب أن نتأمل فيه وأن نتدبر وأن نعرف فضل الله عز وجل علينا وعلى الناس وعلى الحيوان وعلى الخلق جميعا، بل إن كل الحيوانات وكل التي تشرب إنما خلقت من أجل الإنسان. فيقول الله عز وجل: أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وما أنتم له بخازنين يعني أن هذا المطر الذي ينزله الله عز وجل من السحاب بتسيير السحاب وتسيير الرياح اللواقح إليه حتى ينزل. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. إذا نزل هذا المطر فإنه ينزل إلى الأرض ثم يغور في باطنها في خزن عجيب، ولذلك هذا يسمونها المياه الجوفية التي تكون داخل الأرض، وهي إنما مصدرها المطر. فالله عز وجل يمطر الماء على وجه الأرض فتنبت الزرع ويشرب الناس، وأيضا يفرحون به ويستبشرون به. ولذلك إذا نزل هذا المطر سبحانه تجد الناس فرحين مستبشرين كما أخبر الله عز وجل. ولذلك فيها سعادة، يشعر الإنسان في سعادة إذا نزل المطر. وإذا ينزل المطر في أثناء نزوله وبعد نزوله تنغسل الأرض ويظهر النبات ويحصل فيه خير عظيم، لأنه رحمة من الله عز وجل، كما أخبر الله عز وجل: وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها. فهذه آية من آيات الله. فإذا نزل في الأرض واستقر فيها أيضا يخرج منه العيون، فإن العيون التي تنبع من الأرض وتكون عينا معينا تجري إنما هذه من آثار الماء الذي نزل من السماء. فإذا نزل واستقر ثم تحركت هذه العيون وانفجرت فإن الله عز وجل أيضا يجعل فيها سقيا للناس وخيرا للناس، كما أن الله عز وجل يجري منها الأنهار. فالأنهار كلها إنما جريها من هذه العيون التي تخرج إما من الجبال أو من الوهاد. هذه كلها من آيات الله عز وجل.
فهل أنتم تخزنونه في باطن الأرض؟ هل أن لكم قدرة في ذلك؟ لا أبدا، بل إن الماء هو الذي يسوقه الله عز وجل وجعل فيه هذه الخاصية، فيسير إلى منحدره وينزل إلى قاع الأرض في هذا الخزن العجيب الذي يخزنه الله فيه. واليوم نحن نشرب من هذه الخزائن التي في الأرض، وأيضا الناس يضعون الآبار ويزرعون الأشجار ويزرعون المزروعات بأنواعها، كلها من هذه المخزون الذي خزنه الله لنا وجعله في خزائن، ولم يكن لنا فيه يد ولا قدرة، فإن الله عز وجل هو الذي يخزنه وهو الذي يهيئ هذه التهيئة. فأسقيناكم وما أنتم له بخازنين. ثم قال جل وعلا: وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. فبين الله عز وجل أن الأمر كله لله، ومرجع الناس كلهم إلى الله، فهو الذي خلق الخلق وأحياهم، وهو الذي سبحانه يميتهم، وهو الوارث لهم سبحانه. والوارث كما قال أهل اللغة، قال الزجاج: أن كل باق بعد ذاهب فهو وارث. ومن أسماء الله الحسنى الوارث سبحانه، وقد جاء ذكر الوارث في القرآن في قول الله عز وجل: إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجع. وقال جل وعلا: وكم من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. فالله سبحانه وارث، فالله يرث الأرض ومن عليها. فهنا يبين الله عز وجل أنه الوارث. فكل هؤلاء المخلوقين، كل هؤلاء المخلوقين من إنسه وجنه، من حيوانه ومن شجره، ومن كلهم يذهبون وينتهون، كما أحياهم الله عز وجل يميتهم، ثم إذا ماتهم لم يبقى إلا هو سبحانه. فهو الوارث سبحانه، ومن أسمائه الوارث. ثم قال الله عز وجل بعدها: ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وهنا يبين الله عز وجل في هذه الآية أنه بحرف قد وباللام الموطئة للقسم في التأكيد، كلها تأكيد: ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. يعني أن الله عز وجل علمه محيط بكل شيء، علمه بمن سبق وبمن لحق سبحانه. وقد اختلف المفسرون في المقصود بالمستقدمين والمستأخرين على أقوال، فمن أقوالهم في تفسير المستقدمين والمستأخرين أن المستقدمين في الخلق، أن الله عز وجل علم المستقدمين في الخلق من سبق، وعلم المستأخرين الذين لم يخلقوا بعد. والقول الثاني أن المستقدمين الأموات الذين ماتوا، والمستأخرين الأحياء الذين لم يموتوا. والقول الثالث أن المستقدمين من تقدم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، والمستأخرين أمة محمد. المستقدمين من سبق أمة محمد صلى الله عليه وسلم، والمستأخرين أمة محمد الذين جاءوا في الآخر، فهم آخر الأمم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن الآخرون الأولون. فنحن آخرون في الزمن والأولون بفضل الله وكرمه علينا في الفضل، فالله عز وجل فضل هذه الأمة. والقول الرابع أنه في الطاعة والخير، يعني مستقدمين في الطاعة، في كل طاعة يعلمهم الله عز وجل الذين يتقدمون، وفي المعصية المستأخرين في المعصية والشر.
ايش قلنا يا أخي؟ أيوة أنت، أيوة تفضل. انتبه ذاكرة، لا تشتغل بالجوال. المستأخرين. والقول الخامس أن في صفوف الحرب المتقدمين في صفوف الحرب يتقدمون، يكون في أول الصفوف رغبة في وفداء بأنفسهم ورغبة في التقدم، فإن الإنسان الذي يتقدم يكون له فضل في هذا. فقال في صفوف الحرب المتقدمون في صفوف الحرب والمستأخرون في صفوف الحرب أيضا. والقول السادس أنه في صفوف الصلاة، المتقدمون في صفوف الصلاة والمتأخرون في صفوف الصلاة. فهذه ستة أقوال في هذه الآية في قول الله عز وجل: ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. فما الراجح منها يا أبو عبد الله؟ ما الراجح؟ نايم؟ يجي ينام، يجي يدرس، ما يجي ينام. نعم. ها؟ أيوة، هذا قول، يعني هذا الراجح. ها؟ ايه. طبعا في صفوف الصلاة في الطاعة والمعصية هذا صحيح، يعني عموم. وفي صفوف الصلاة خصوص، يعني من ضمن هذا الطاعة الصلاة. لكن الصفوف الصلاة أو الطاعة والمعصية لا يناسبها في هذا المقام. لماذا؟ الراجح من الأقوال والله أعلم هو القول الأول، أن المستقدمين في الخلق الماضين الذين خلقوا، والمستأخرين الذين يأتون إلى قيام الساعة. هل أحد يعلم متى تقوم الساعة؟ أحد يعلم؟ هذا من علم الله الذي استأثر الله به. كم سيخرج من الناس بعد إلى قيام الساعة؟ لا يعلمهم إلا ربنا جل وعلا. فلقال: لقد علمنا المستقدمين ولقد علمنا المستأخرين. فعلم الله عز وجل محيط بكل شيء. علم المستقدمين الذين خلقوا، وعلم المستأخرين الذين سيخرجون ويخلقون من بعد إلى قيام الساعة. هذا هو القول الراجح. أما الأقوال الأخرى فإنها يعني فيها بعضها أقوى من بعض. ولكن لما نقول في صفوف الصلاة، ومن العجيب أن أحد المفسرين روى حديثا يعني وهو مسند وفيه ضعف، لكن رواه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه يقول: كانت تصلي خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة. قال ابن عباس رضي الله عنهما: لا والله ما إن رأيت مثلها قط. وكان بعض المسلمين إذا صلوا استقدموا، يعني تقدموا، يعني لئلا يروها، وبعضهم يستأخر ليراها. فإذا سجدوا، يعني الذين يتأخرون ليروها، نظروا إليها من تحت أرجلهم أو من تحت أيديهم. فأنزل الله عز وجل: ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. قال ابن كثير رحمه الله لما ذكر هذه الرواية في تفسيره، قال: وقد روى ابن جرير رحمه الله عن محمد بن أبي معشر عن أبيه أنه سمع، قال: وقد روى ابن جرير وقد روي رواية منكرة أو فيها نكارة، أو قال إنها غريبة جدا، وهي لا تصح، ولا تصح أن تكون تفسيرا لهذه الآية. لماذا لا تصح أن تكون تفسيرا لهذه الآية؟ هي اللي قبلها يا شيخ: وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. هذا غير هذا. لا، في أمر أريده
أهم وأوضح من هذا. ها؟ أي لا، هذا صحيح ولكن ليس هذا، لأن هذه السورة مكية، ما بعد جاءت الصفوف ولا بعد جاءت الصلاة، هذه في مكة نزلت، فليس فيها الصلاة أبدا. ثم إنه لا يمكن أن يوصف الصحابة رضي الله عنهم بهذا الوصف، فإن الصحابة كما ذكرتم يعني الصحابة رضي الله عنهم يقع منهم الخطأ، لكن أن يكون منهم مثل هذا الحال كما جاءت في الرواية أنهم منهم من المصلين من يستأخر ليرى امرأة، لا، هذا لا يخطر على بال. مقام الصلاة. فإن الصحابة رضي الله عنهم يعني يبعدون عن هذا، والصحابيات رضي الله عنهن في صلاتهن كنا أيضا يبتعدن حتى يلزقن بالجدار إذا مشينا رضي الله عنهن وخرجنا من المسجد. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر الرجال بأن يستأخروا فلا يخرجوا حتى يخرج النساء. فإذا كان هذا هو حال الصحابة رضي الله عنهم في عفتهم وطهارتهم ونقائهم وبعدهم عن كل هذا، فلا يصح أن يفسر هذا بهذا أبدا. لكن هذه الرواية يعني وقع فيها الخطأ. قال الإمام ابن كثير رحمه الله: وروى ابن جرير عن محمد بن أبي معشر عن أبيه أنه سمع عون بن عبد الله يذاكر محمد بن كعب في قوله: ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. يعني ثم قال، يعني ذكر أنها في صفوف الصلاة، يعني يسأل هل هي في صفوف الصلاة؟ فقال له محمد بن كعب: ليس هكذا، يعني ليست في صفوف الصلاة. ولقد علمنا المستقدمين منكم الأموات الميت والمقتول، يعني فيما سبق، والمستأخرين من لم يخلق بعد. نعم. فقال له عون بن عبد الله: وفقك الله وجزاك خيرا، يعني استفاد منه فدعا له أو أظهر له هذا المعنى الصحيح الموافق للآية وللسياق. فإن السياق السابق واللاحق يدل عليه، يدل على أن المقصود بالمستقدمين الذين خلقوا وماتوا من قبل، وأن المستأخرين هم الذين يأتون من بعد لا يعلمهم إلا الله عز وجل. فالله عز وجل علم المستقدمين من قبل وعلم المستأخرين. ثم قال بعدها: إن ربك هو يحشرهم، يعني يحشر المستقدمين والمستأخرين، إنه حكيم عليم. وقال قبلها: إنا نحن نحيي ونميت. فالآية السياق السابق يدل عليها، يدل على الراجح من الأقوال فيها، والسياق اللاحق يدل على الراجح من الأقوال، وهو أن المقصود بالمستقدمين هم الأموات من قبل، والمستأخرين هم الذين يأتون من بعد. فهذا هو القول الراجح. ونقف على قول الله عز وجل: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.